هي فيها اعاده النظر. عندنا 77 محافظه عبر المغرب، غادي نوصلوا دابا واحد العام ان شاء الله تقريبا 100 ديال المحافظات مع المسح العقاري. هذه المجموعه ديال 100 اللي غادي نوصلوا لها كاين تقريبا شي 60 ولا 65 اللي غادي يتعودوا نبداو جديد البني ديالهم، التعمير ديالهم. هادشي راه حنا خدامين فيه، راه غير في هاد ال5 شهور ولا 6 شهور اللي دازت تقريبا شي 21 ولا 22 ديال المحافظات جداد اللي تيتم اللي بدا المبني ديالو، ومنها ناظر ان شاء الله ناظر عليها الضغط والموظفين، ولكن ناظر هذا الضغط ايجابي. علاش ايجابي؟ ملي كيكون الضغط على المحافظه شنو تيبين بان كاين واحد الحركيه اقتصاديه، والحمد لله الناس ديال الناظر معروفين لا حقيقه الديناميكيه ديالو، وتنشوفوا حنا في الارقام ديالنا ديما هاد المشاريع كبيره غاديه ديما فوق من المويه. بالنسبه للفتره ديال العبور ديال الجاليه المغربيه كنقوموا ببرامج، وكتعرف بان الجاليه المغربيه لها تواصل كبير بالمحافظه. ملي يجي داك الشهر كيجيب واحد الوقت بسيط وصغير محدد. كنتمناو حنا كاعلام تتاح لنا الفرصه باش نديروا برامج مباشره، لان ملي كتبغي دير برنامج مع المحافظه كاين دي طابو خصك حتى تاخذ واحد لوتوريزاسيون الرباط وكذا وكذا. حنا كاعلام انا البرنامج اللي كندير خاص بمغاربه العالم، ولا بالاخص الناظور ما كاينش الرباط. اللوتوريزاسيون هي معطيه، فهمتي الحاجه اللي غادي حنا داك الفتره اللي كتعلق بالعبور ديال المغاربه من الخارج، واحد الطرفيه اللي حنا كنتجندوا فيها. داكشي اللي مده ديال 3 شهور حنا كندوم من 15 جوع. كاين تجنيد من جميع المصالح ديال المصلحه المحافظه كنبغوا نفتحوا عليها تماما، لا من ناحيه الوقت ولا من ناحيه المخاطر ولا من ناحيه حتى لي كيشيات كديروا دي كيشي خاصين وحتى من الاوقات. طبعا الثمن هو هادشي اللي كنقول حنا بغينا نغطيو هادشي يكون عندنا تماما. لا اللي تنقترح عليك هو تعاود تشوفوا مع الاخوان شنو هما التدابير اللي كناخذوا من ناحيه الاستقبال ديال المغاربه اللي كيجيو من الخارج، وشوفوا نتوما واش بغيتو نزيدوا شي حاجه ولا انا غنجي عندك الرباط. مرحبا بك. خصنا شويه الموظف كيضغط بزاف. المحافظ يوميا كيتعصب موظف، ما يقدرش الموظف يدوز اكثر من 100 مواطن 100 مواطن 10 دقائق الواحد مينيموم 16 ساعه 17 ساعه. ديما البواد في المحافظه خصنا الملفات يتمشاو، ديما خصك مطلب واحد مطلب جديد. ولكن انا عاد تلاقيت بالاخوان اللي عندهم يشهدوا بحاجه. لا هادشي اللي بغيت نسال الموظفين باش الملفات ما يكونوش منصوص. تما اكثر من 400 اون منصوص. ديما كاداستر ما تقدرش كدوز مع هاد الملفات كاداستر عاود ناقصين السيارات ناقصين ديما عندك الرومبو الملف خصك تعطل لك عام ونص. ديما عندك الرومبو خصك السيارات الكاداستر عاود زياده. الضغط على الناظور خص ما كرهناش تكون محافظه في الدريوش باكمل الدريوش واكمل صافي خدينا القرار البارح. ديري واش غنديروا على المحافظات؟ قلنا غادي نقص الضغط، ولكن الموظفين خدامين والصراحه. دابا السيد المدير العام لما كيجي المواطن عند الموظفه لتحت هي كارثه. لما كيجي عند الموظفه لتحت كيكون منها شي معلومه ديال شي ملف معين، كتاخذ من هذيك الموظفه، وهذيك الموظفه هي اللي خصها تطلع الدوزيام ايطاج هنا بالارشيف تشوف في الملف واش كاين في الارشيف ولا ما كاينش، ولا ما كاينش ربما يكون في شي مكتب اخر فيه شي اجراءات اخرى. هذا الوقت كلشي اللي كنهضر انا لتحت الموظفه غايبه عليه كيتزادوا واحد 4 الناس مورايا. هذا هو السؤال اللي بغيت انا بالنسبه للتواصل ديال السيد المحافظ ولا السيد النائب المحافظ اللي كان قبل ما يجي السي عبد الملك. كان تواصل ايجابي لا مع المجتمع المدني لا مع المواطنين تنشاهدوا وما تنتملقوا حتى لشي واحد. راه تلاقينا مع مسؤولين كبار وقلنا لهم شنو وقع في الادارات ديالهم. لو كاين شي حاجه غادي نقولها وما كاينش غادي نخافوا منها. اللي كاين هو دابا هو انه السؤال العريض اللي كاين فيما يتعلق بلا ما نمشيو للأوضاع. الشواش ما كاينش قعدوا ما تعوضوش. انا كنطلعوا ما كاينش شي حاجه. نعم سيدي نهضروا بصراحه. نعم ياك حنا دابا في لي ريكروتمون فاش عندنا الحق نريكروتيو ولا الشواش ولا حتى داك الشيفورات والادارات. فاش عندنا الحق صافي خرج قانون بالاداره ما عندناش الحق. دونك صدقنا دابا حنا في السونترال في الاداره المركزيه
الشاوش. ياك انا مدير عام عندي ملفات، اما الكاتبه ولا تنعيط للشيشه ولا نعيط للمفتش العام نقول الله يخليك باش ياخذ الملف ديالك، ولا انا كنهبط واش ما تدخلش انا نعوضهم شي موظفين هذه حاله. ياخذوا الشركات ياخذوا مثلا شوف المحافظه، شوف المحافظه ماشي اي اداره. علاش؟ هذاك الملف اللي غادي يمشي في الكولوار، داك الملف اللي غيدوز ما بين مكتب ومكتب، داك الملف اللي غادي يشدو شي حد شنو فيه؟ وثائق. فيه وثائق مهمه، في حاجه اللي كيتعلقوا بالمواطن، اللي كيتعلقوا بالشركات. وحنا شنو هي الخلعه ديالنا من الصباح لليل اللي كنحلوا علينا؟ هي الوثيقه اللي كتمشي، هي المعلومه اللي كتصور، هي لي زانفورماسيون اللي كيخرجوا، فهمتي؟ دونك حنا براسنا شي دابا هادو الموظفين تقول له راك غادي تجيب واحد من على برا هو غيعاونك يبدا يطلع يهبط، تقول لك لا سيدي خلينا انا نطلع ونهبط. اللي كان من ناحيه لا كونسلطاسيون راه بدينا واحد ليكسبيريونس في الدار البيضاء اللي غادي نعملوها، هادشي اللي خدينا بالقرار هذه واحد الشهر. اي واحد يجي تا مواطن كتجلس عندك بيسي ياك ما يجيب لك معلومه ما يطلع يجيب في لي زارشيف ما يهبط، مزيان تدخل في البيسي كتخلص الواجبات ديالك كيعطيوك الاذن تدخل البيسي كتاخذ دي كونسلطاسيون ديالك لي زانفورماسيون. ولكن واش المغاربه كلهم وصلوا لهذا المستوى ديال كاين الناس اللي جيتي هنا المناطق راه كاين اللي يجيب شي حد يعاونو غادي يجيب شي حد اللي ما يمكنلوش غادي نطلعوا نجيبوا له المعلومات، ولكن بعدك واحد راه عندنا هنا بعدك واحد 30% بحال هكا كافيين وكذا، ولكن الناس المهم جميع الحلول اللي يمكن لها تسهل ولو في الطرف بطرف تنخدموا فيها. حنا عندنا جوج المشاريع مهمين كنت نهضر مع الاخوان دابا في المحافظه. شنو هو؟ اولا لا سكانيريزاسيون، جميع الوثائق جميع المعلومات المحافظه يكونوا سيغ باز دو دون. راه تقريبا شحال ديال لي فيو؟ عندنا 4 مليون عندنا 4 مليون 800 الف تاع الملفات. الملفات لا 250 مليون 250 مليون ديال لي فيو اللي غادي يكونوا سيغ باز دو دون. علاش؟ هذه بعدك مساله ديال السيكوريتي، باش حتى الا وقعت تصور في شي محافظه في شي ارشيف الا قدر الله سبحانه وتعالى شي حاجه تحرقات شي ما شي حاجه كلشي في لي باز دو دوني محمي. فهمتي؟ ثانيا حتى من ناحيه سير واجي ما بين لي زارشيف والكونطوار بالوثائق كلشي كلو تكونسلت وكلشي باين وكلشي مضبوط في لي باز دو دون. هذه الاولى. هاني جاي. ثانيا عندنا مشروع دابا بدينا نخدموا فيه واحد 5 شهور ولا 6 شهور حنا خدامين كنوجدوا فيه ديال لا ديماتيرياليزاسيون ما بين التبادل الالكتروني ما بين المحافظه و العدول الموثقين ولي توبوغراف المهندسين الطوبوغرافي ما يبقاوش يحطوا رجلهم في المحافظه وفي القاص ديريكت في السيستم ديريكت في السيستم يمشيو احنا خدامين فيه. بدات الخدمه ان شاء الله دابا 14 شهر ياك بروغرام 14 شهر فين موثق ما يبقاش يحط رجلو في المحافظه من البيرو ديالو تيصيفط لي دوسي كيتكوريجا وكيرجعوا تيجي باش تيخلص المسائل لا وحتى باش يخلص يمكن له يخلص باغ سيستم ما يشوفش وجه المحافظه. نفس الشيء الطوبوغراف المهندس الطوبوغرافي ونفس الشيء للعدو. هادشي هذا ضغط كله كيمكن الاخوان ديالنا كيتفرعوا للمواطن العادي اللي كيجي كيدخل مشكل بسيط باش نكمل نقول علاقة بالخطاب الملكي السامي ديال الإدارة كما جدات في الموضوع ديال المدير العام. كاين واحد المشكل في عندي مؤخرا واحد الأخ دار واحد اللقاء إعلامي هنا في المدينة عنده شكاية من 2012 في الإدارة العامة ولم يتلقى والو جواب. راه كيف ما كان الجواب فوالا 2002 عطيني كوبي ديالها ولكن غنقول لك شي حاجه. الشكايات كيتخدموا في الاسبوع ماشي في الشهر ولا في 15 يوم في الاسبوع كاينه ولا ما كايناش. دونك هذه اذا كانت شي حاجه فلتات
الا كان حطها ماشي في الاداره حطها في شي بلاصه اخرى يعتقد لكم 2012 وصف لكم تذكير ومع ذلك ما تلقى لحد الساعه الجواب كيف ما كيبغى يكون هذا الجواب خذ كوبي من الناس هذه كوبي الا غادي تاخذ الرقم اللي ما نخرجش فيها كوبي ها صوروا بجوج عطيهم يصوروا بجوج راه بحال حسن لا لا كوبي النمره ما خرجتش مزيان هذه هذه هي صافي خلينا غير كوبي خلينا غير كوبي انا فاهم التيتر وهذا الشيء ولكن غير باش نقول شي حاجه نعم لي ريكلاماسيون تيتريتو في الاسبوع اللي جات الاثنين ما تبقاش للسبت جو با تصنت يمكن شي حاجه في الذات ولا الله اعلم كيخلص راه ما كنديرو فيه حتى شي فابور كيجي كيخلص لو سيرفيس ديالو المطاريف ديالو حقو وكيخدم ديالنا راه هو ندخلوا شويه الفليسات للدوله دوك راه كل ما نتجنا بحال شركه خاصه ما تقول له ما تبقاوش تعتبروا راسكم اداره بحال العقليه ديال الشركه احنا هنا باش ننتجوا نخرجوا المطالب العصام العقاري ديال الناس يتخرجوا التقييدات وهذا هو اعلاميا حنا مستعدين نبلغوا هذا الشيء لان الناس كتعرف ميؤوسين من الاداره وكل واحد كيقول لك انا مشيت وقعت قضيه تما ماشي غير بصفه عامه الاداره ماشي غير المحافظه وفي المحافظه راك عارف حنا الله يخليك حتى الجهل بالقانون شي مرات لان واحد المحافظه ماشي اي واحد يفهمها يعني راه صعيبه باش توضح للناس وكذا حنا مادام وعدتينا اعلاميا باش نوضحوا للمواطنين حنا مستعدين نقدموا هذا الشيء للجاليه المغربيه سواء من هنا مباشره ويسمعوها في العالم او من الرباط ويسمعوها في العالم. عندنا واحد النقص عندنا واحد القانون علق بالقانون انا براسي ماشي انا راه ماشي منهم انا راه جاي فهمتي بحال نحن من الطياره زعما ما حقيقه طبيعي كدير معاهم برامج كتعلم زعما ولكن تصنع المحافظ اولا مشكور على الزياره ديالكم التواصليه مع الساكنه ديال الناظور اللي كنا كنستناوها على اشد من الجمر وجات المناسبه باش نتواصلوا معكم. حنا ما غاديش نكونوا جاحدين في الحق ديال الاخوان اللي خدامين هنا سميتو رغم قله سميتو الموظفين ولكن كيديروا مجهودات ولكن غادي نرجع لواحد الكلمه قلتوها السيد المحافظ العام قلتوا بان غادي يكون واحد السيستم غادي يتوصل غادي يعني المواطن ما غاديش يجي مثلا الاداره غادي يكون عنده يدخل السيستم يخرج الوثيقه ديالو المواطن عندك المهنيين ولكن هذا السيستم السيد المحافظ واش غيكون عن يعني عن المدى القريب ولا غادي يكون على المدى البعيد؟ لان الناظور حنا كنقولوها وكنقولوها عليه وكنتحملوا المسؤوليه ديالها. الناظور كيتعامل معنا المركز كيتعامل معنا بحاله استثنائيه بحيث ان سميتو المؤسسات ولا المدن المغربيه كامله عندهم نعطيك واحد المثال بسيط عندهم واحد الاله كيخرجوا منها سميتو كيخرجوا منها الوثائق الاداريه بحيث ان الناظر مازال عاد حنا مازال عاد كنتعاملوا عاد بستيلو كتمشي الوثيقه الاداريه ديالك سير عند المقدم سير عند الشيخ سير سميتو. واش هذا الشيء غينطبق على هذا الجهاز اللي كتقولوا التواصل ديال الاخوان ديال المهندسين الطوبوغرافيين وديال الاخوان العداد غادي ياخذ هادشي ان شاء الله غيكون اوبيراسيونيل دابا 14 لا غير اسمح لي السيد المنتقد غادي نكمل لك سميتو لان كل المسؤولين كيوعدونا المسؤول اللي كيجي كيوعد بهذه الطريقه هذه واذا به سميتو الاتجاه كياخذ واحد المنحى اخر. لان الا مشيتي دابا المغرب كامل من فاس لهيك كيمشي المواطن الا بغى الشهاده الازدياد كيمشي سميتو البيسي كيخرج الازدياد ديالو. حنا راه باقيين عاد كنستناو الشيخ كنستناو الموظف مشى يتغدى راه مشى يتعشى راه مشى هادي يعني حنا علاش كنتلحوا لا غير كمل السؤال ديال الفكره ديال سيد واش هذا الجهاز اللي كتقولوا يعني غادي يكمل يعني في 14 شهر اللي كتقولوا يعني اكيد ولا غادي يعني غادي تبقى حاليا لعادتها القديمه؟ صافي نجاوبك. نعم هادشي قبل ما نجي ما كانش مبرمج في المحافظه ياك ما كانش ما كانش عندنا البروغرام. لا جيت بهذا البروغرام
6 شهور وانا كنوجد فيه، وانا ماشي تنوجد فيه، وانا كنتقاتل باش ما بين وزاره الماليه وباش تجبر لي بيدجي وباش تخرج سي بي اس والسي بي اس تكنيك والمسائل وتجبر الكابيني سبيسياليزي في هذا الشيء، باسكو هذا الشيء تاخذ خبره بمستوى عالي باش نديروا هذا الشيء. هادشي كله في ظرف ديال 5 شهور ونص وجدناه. بداو يخدموا هذه 15 يوم. من دابا المارشي من دابا تقريبا 6 شهور غتكون لا كونسلطاسيون في البورتاي انترنت ديال المحافظه الاول مره. والنهار اللي غادي تحل لجميع المغاربه، كانوا في طنجه، كانوا في البويره، كانوا في الناظور، كانوا في فاس، كانوا في طنجه، كانوا مع الطفيل. شكرا. هادشي دابا 5 شهور ولا 6 شهور. 5 شهور من بعد 6 شهور من بعد سمح لي 6 شهور من بعد غادي يكونوا لو ترانزاكسيونيل ماشي غير لا كونسلطاسيون، غيكونوا لي زوبيراسيون ديال الموثقين ديال العدول وديال لي زانجينيور توبوغراف. هادشي علاش؟ باش كاع اللي مهني الثقل ديالو غادي نحيدوه. هاد الناس هاد لي زيكيب ديالهم باش غادي يتفرغوا؟ غادي يتفرغوا للمسائل اللي عندها قيمه اضافيه. عندنا الناس اللي عندهم مستوى ديال الدكتوراه كتجبرو كيطلع تيمشي لي زارشيفويا، اللهم اكيد انا تجبرت جبرت الناس في وجده في بركان قبل ما نجي لهنا الناظور، وجبرتهم في فاس وجبرتهم في افران وجبرتهم في مراكش وجبرتهم ناس عندهم مستوى ديال الدكتوراه. ومول الكونطوار تيديروا بعض المسائل اللي ما زعما كنضيعوا طاقات دونك هادشي لا ديماتيرياليزاسيون التمييز. علاش انا تندابس نتقاتل على لا ديماتيرياليزاسيون؟ علاش؟ حيت لا ديماتيرياليزاسيون فيها الشفافيه، كنعرف الميل فوقاش دخل بلا ما يقول لي هو عندي في السيستم، كندخل تعرف الميل فوقاش دخل، شحال الملفات طريطه في النهار في الساعه، لي زوبسيرفاسيون ديال الموظف فوقاش داروا، فوقاش رجعوا لهذاك السيد الانجينيور توبوغرافي ولا الموثق ولا شي حاجه، ما يقوليش راه بقى عندهم دوسي شهر، عرفتوا فوقاش تحط وفوقاش خرج، وشنو هما لي زالي غوتور اللي داروا، لي زوبسيرفاسيون ولا لي كوريكسيون ولا شي حاجه فوقاش داروا. وهذه مساله الشفافيه، ما تيبقاش الاحتكاك ما بين الموظف والمواطن ولا المهني ولا شي حاجه، ما بيني وبينك والو. كنصيفط انا موثق في المكتب ديالي، كنصيفط الملف ديالي، كدير لي غومارك لي زوبسيرفاسيون ديالك لي كوريكسيون ديالك، تعاود تصيفطهم لي على لي، ما بيني وبين حتى شي حاجه. وجميع لي زالي روتور المشي والمجي داكشي مطراسي معروف في لو سيستيم انفورماتيك. وهذا الشيء المستقبل ديالنا كاداره هو هذا الشيء، ماشي شي حاجه اخرى. علاش؟ حيت الكفاءات كاينين الناس من مستوى عالي جدا. ما تنساوش حاجه، المحافظه في المغرب نموذج في العالم باسره. واش كتعرفوا ولا ما كتعرفوهاش؟ واش كتعرفوا بان ما كاين حتى شي بلاد في العالم اللي عندها المحافظه بحالنا؟ والمحافظين محافظين على المعلومات، ولو الولايات المتحده ولو انجلترا، حتى شي حد ما عنده المحافظه. تيجيو الناس من الخارج الدول باش يشوفوا شنو هو النظام ديال التحفيظ في المغرب وديال المسح العقاري. المسح العقاري الوحيد اللي عنده اون فالور جوريديك في العالم، فالور جوريديك. فرنسا عندهم فالور فيسكال، عندهم جوريديك. تيجيو على بون هما خلقوا هادشي عندنا، ولكن ما نموش بلادهم. داروا لو تيست عندنا، بداو باش زعما يعرفوا كيفاش غيديروا، بغاو يتيستيو هنا. ساعه الحمد لله في هذه البلاد السعيده، في هذه الارض الشريفه، مسائل شدوا طريقهم. دوك عندنا حنا الحاجه اللي خاصنا ندخلوا فيها، المحافظات تعطلات من ناحيه التكنولوجيا المعلومه والتواصل. دابا هاد اللي كتبوا الله وهذاك تعطلنا، دابا ما نبقاش نشوفوا اللوح، خاصنا نزيدوه. والحاجه اللي كانت خاصنا نديروا في 50 غنديروها في عام. الحاجه الوحيده المشكله عندنا هو الموظفين. وبعد حتى عندنا النظره كاين الناس قاريين بزاف وصول، بعد حتى الموظفين اللي غادي يجيبوا بعدا من اهل المنطقه، بعدا يكونوا من المنطقه ديالنا، بعدا ماشي يجيو من فاس ولا كاين الناس. زعما الا جيت فاسد اليد العامله ديال المنطقه المحافظ هو ماشي شوفوا
ولكن خصنا كاين توظيف الطاقات الشابه ديال المنطقه يهضروا بها نمشيو عليها مع الريفيه والله العظيم الا كاين الموظفين ديال واحد وكاين اهل المنطقه ما خدامينش كاين عقور كاين بزاف ونفتحوا على الاعلام حنا كنطلبوا كاين شي مباراه وظيفيه الناس نديروها شكون العام الجاي نفكروا في هذه القضيه اللوكال تكون كوبور لوكال. احنا اللوكال احنا راضيين بهذا اللوكال راضيين به حنا خصنا غير الموظفون الخدمه تكون غاديه. لا غادي نزيدوا دابا راه حيت كانت واحد العامين ما كانش التوظيف دابا هذا العام راه كاين التوظيف راه كاين الحمد لله راه بنيتين الاطار اللي غتدخل في المغرب كامل وضروري الشمال عنده ولا الشرق عنده الحصه ديالو بما فيهم الناظور ان شاء الله. تهلاو في النظر. ضروري ان شاء الله. شكرا سيد المحافظ سيدي المدير على التواصل. انا اللي كنشكركم على هذا هو المهم. بارك الله فيك. انا اللي ذلك كنشكركم. شريك ديال الله يبقيك. شكرا جزيلا. شوف وهذه الاداره ديالكم لا راه دايما التواصل كاين الا كاين ما كاينش التواصل نتوما نقولوها. اللي غتهزوا بها نتوما اللي غتدافعوا عليها ولا كان شي مشكله نتوما خاصكم تفسروا لنا. شنو قلت لكم البارح كنا في واحد الاجتماع في وجده قلت لهم شنو هو الانديكاتور ديال النجاح ديالكم. كان اللي قال لي الا وصلنا ل 20% ديال النمو الى لا ذاك النظره اللي المغربي عنده عليكم هذاك هو النجاح ولا الفشل هو هذا. الى المغاربه شافوا فينا بان كنستافدوا عليهم العمريه بان كان تواصلوا معاهم الملفات ديالهم غاديه هذاك هو النجاح. خصوصا الجاليه ناخذوها لاعاده الثقه بارض الوطن. كيجي كيتعطل ما كتقدرش مصلحته ما فهمش حتى شنو فين غادي انا يطلع. بغيت الله يسر عليك والله ندير اجتماع مع السيد المحافظ مرحبا باش غيعاود يفسر شنو هما جميع التدابير اللي كناخذوا وندوزوها اعلاميا واذاعيا للمواطن باش ولا حتى الا كانوا شي اقتراحات فهمتي باش نزيدوا اجراء اخر نزيدوا على بعدا باش تكونوا تعرفوا من جا السيد المدير بدا لو سيركوي ديال الشكايات تاع الجاليه المغربيه ماشي لو ميم سيركوي ديال البوار تيجيو تنعطيهم الان ديزاجون بوحدهم اللي تيطريطيو بوحدهم باش ما ياخذوش داك الوقت اللي غادي ياخذوا الاخرين. غير هو الاستاذ لان حنا عارفه الاستاذ كيدار في جميع المصالح ولكن حنا نرجعوا للمحافظه والتحفيظ ديالها على المعلومه خصك اوتوريزاسيون خصك هذه حنا كصحفيين خصنا جيت انا من الرباط وكندير خلال الفتره ديال العبور كتكون من هنا ديال الجاليه ديال الالمان هولندا بلجيكا الدنمارك السويد اسبانيا كلشي كاينين هنا اذا ما كنبقاش انا ندير الاذاعه من الاستوديو من الرباط. ولكن هو ماشي مشكل نقدروا ننسقوا قبل ما تبدا دابا ننسقوا ان شاء الله ان شاء الله وفي الابطال نبقاو شكرا جزيلا. قريب. الف مرحبا. الله يبارك فيك. نظن بطبيعه الحال جزء استراتيجيك لينا حيت فيها مستوى ديال النمو مهم وخدينا القرار البارح واليوم باش ندعموا المحافظه والنصف العقاري ديال الناظور. غيجيو اطر جديد اللي غادي يقويو الفريق هنا اللي خدام. والقرار الثاني اللي خديناه وهو افتتاح في وقت قريب ان شاء الله ديال المحافظه الجديده في الدريوش ان شاء الله. وبطبيعه الحال المشاريع ديال التبادل الالكتروني مع المهنيين الموثقين العدول والمهندسين الطوبوغرافيين غادي ناخذوا الناظور مع جوج البلدان الاخرين في المغرب كنموذج باش نديفلوبيو المشروع ان شاء الله. مرحبا بكم.